السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء مشاهدي الكرام. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد اللي هو كما كيخص الدروس ديال السنة الثانية إعدادي. دونك ديجا شرحت لكم لا ديفينيسيون ديال تيوريم دو بيثاغور. دونك دابور اون فا باسي ا ليكزيرسيس دابليكاسيون. دونك في هاد ليكزيرسيس دابليكاسيون كما كتلاحظوا هنايا عندنا dans chaque cas, calculer la longueur du troisième côté du triangle rectangle ABC. Donc, on a ثلاثة ديال les triangles ABC كما كتلاحظوا هنايا. في كل مثلث ينقصنا واحد الطول ديال واحد الضلع. مثلا هنايا عندنا AC ما عرفناش، هنايا BC وهنايا AC. دونك هذا هو الدور ديال AB. دونك هنايا باش نكونوا مختلفين، دونك عندنا هنايا ناقصنا شنو هو AC وهنايا BC. دونك هنايا نردو يكون AB. دونك يكون جوازي هنا. دونك هنايا ناقصنا AC وهنايا BC وهنايا AB. دونك هنايا غادي نستعملو تيوريم دو بيثاغور باش نلقاو هاد الاضلاع. دونك نبداو بالتريونغل نيميرو 1. تريونغل نيميرو 1. دونك في تريونغل نيميرو 1 قلنا ABC est un triangle rectangle en A. Alors, pardon. Alors, donc هنايا فاش بينا ان فاش بان لينا ان هذا المثلث قائم الزاويه في A. دونك هنايا يمكن لينا نستعملوا مبرهنات فيثاغورس. دونك alors d'après Alors, d'après le théorème de Pythagore, on a ماذا؟ شنو كتقول هاد التيوريم ديال بيثاغور؟ ان هاد الضلع هاد ليبوتينوز راه الكاغي ديالو راه كيساوي مجموع مربعي الضلعين الاخرين. دونك هنايا الو BC exposant 2 est égal à AC exposant 2 plus AB exposant 2. دونك هنايا الا جينا نعوضو هنايا هاد الارقام جا عندنا في بي سي عندنا 5. دونك 5 exposant 2 دونك غنديرو واحد دونك هنايا 5 exposant 2 est égal à AC exposant 2 ما عرفناش. دونك غنكتبو AC exposant 2 plus AB راه عندنا 3. دونك 3 exposant 2. هنا القيمه اللي بغينا هنايا هو خصنا نحسبوا هذا الضلع اللي هو ضلع ا سي. دونك خاصنا نعزلو نديرو كيما كنديرو في لي زيكواسيون. هنا غادي نعزلو هاد ا سي في واحد البلاصه. دونك ممكن نخليوه في هاد الجهه ولا نجيبو لهنايا. دونك نخليوه هنايا غتولي عندنا هنايا 5 أس 2. هاد 3 أس 2 غادي نجيبوها هنايا غتغير على الاشاره تولي 3 أس 2 تساوي ا سي أس 2. دونك عندنا هنايا 5 أس 2 هي 25 ناقص 3 أس 2 هي 9 تساوي ا سي اكسبوزون 2. ثم هنايا عندنا 25 ناقص 9 اللي هي 16 تساوي ا سي أس 2. دونك هنايا مازال ما قريتوش سميتو الجذور المربعه العدد الحقيقيه. دونك هنايا اشنو غنديرو باش نعرفوا القياس تاع AC؟ غادي نشوفوا نطرحوا هذا السؤال: ما هو العدد
الذي مربعه يساوي 16. بمعنى واحد العدد الا رفعناه لاس 2 غادي يعطينا 16. كما عندنا هنايا عندنا هذا العدد اللي هو اس سي، هذه القيمه ديال اس سي الا رفعناها لاس 2 غتعطينا 16. دونك باينه ان العدد الوحيد الموجب اللي غادي نرفعو لاس 2 ويعطينا 16 هو العدد 4 في مجموعه الاعداد الجذريه. دونك 4 أس 2 تساوي أس أس 2. هنايا نحيدو أس 2 هنا وهنايا حيت بغينا العدد الموجب، لأن الأضلاع أو الطول دائما يكون موجب. دونك هنايا إلا حيدنا أس 2 أس 2 تبقى لنا أس تساوي 4. دونك عندنا أس تساوي 4. دونك غادي نمشيو لأس ونكتبو القيمة ديالها، نكتبو هنايا بلون مغاير. أو أزرق. شحال لقينا 4. دونك غادي نمشيو للتريونغل نيميرو 2. غادي نديرو نفس المراحل. دونك هنايا غادي نجيو لهنايا باش نستغلو الوقت شويه. دونك هنايا غادي نمسحو هاد التريونغل نيميرو 1 وغنديرو تريونغل نيميرو 2. تريونغل نيميرو 2. دونك عندنا في تريونغل نيميرو 2 نفس البديه. دونك عندنا هنايا حيت عندو كلهم مثلثين فيهم زاويه قائمه في ا، هادو كاملين. دونك قلنا ا بي سي اللي هو هذا est un triangle rectangle en A. Alors d'après le théorème de Pythagore, BC exposant 2 est égal à AC exposant 2 plus AB exposant 2. Donc غادي نمسحو هادو ديال triangle numéro 1 باش نكتبو ديال triangle numéro 2. celui-là غادي نكتبو ديال 2. دونك عندنا هنايا BC exposant 2 est égal à AC exposant 2 plus AB exposant 2. دونك هنايا BC ما عرفناش نكتبو BC أس 2 تساوي AC exposant 2 هي 18 فاصلة 8 exposant 2 plus AB exposant 2 هي 14.1 exposant 2 égal. دونك نجبدو الحاسبة باش نحسبو هادو. عندنا 18 فاصلة 8 exposant 2 هي 353.44 زائد هاد 14 فاصلة 1 exposant 2 هي 198. فاصلة 81. ثم هنايا المجموع. دونك هذه زائد تساوي 522.25. دونك هنايا لقينا بلي ان BC exposant 2 est égal à 552,25. دونك هنايا باش نلقاو هاد BC اشنو غادي نديرو؟ عاوتاني نطرحو نفس السؤال، شنو هو العدد الذي مربعه يساوي 552.25؟ ما هو العدد اللي يمكن لنا نرفعو له أس 2 ويعطينا 552.25؟ دونك إلا عندكم آلة حاسبة علمية يكفي أنكم ديروا الجذر. كان تما واحد هاد الآلة مع الأسف ما فيهش
داك الرمز ما فيهش الرمز ديال الجذر اللي هو ديال بحال هكا. دونك كتمشيو لديك البلاصه فين كاين بحال هكا، غتكتبوا تضغطوا على هذيك البوطونه فين كاين هذا الرمز، ثم غادي تكتبوا هذا الرقم. دونك غادي يعطيكم هذا العدد. الا درتوا ليه هذا الجذر غادي يعطيكم 23.5. دونك هاد بي سي اس 2 غادي تساوي 23.5 اس 2. دونك العدد اللي يمكن لينا نرفعوا له اس 2، العدد الموجب اللي يمكن نرفعوا له اس 2 ويعطينا 552.25 هو 23.5. دونك هنا كما درنا في المثال الاول غادي نحيدو اس 2 هنا وغادي نحيدو اس 2، يبقى عندنا بي سي يساوي 23.5. دونك غادي نجيو لهنايا وغادي نكتبو القيمه ديال بي سي اللي هي 23.5. دابا غادي نمروا مثلث رقم 3. عندنا هنايا قلنا ا بي سي ايت ان تريونغل، ها هو ا بي سي ايت ان تريونغل ريكتونغل اون ا، ها هو قايم زاويه في ا. الو دابخي لو تيوريم دو بيتاغور حسب مقارنة فيثاغورس غادي يكون عندنا عاوتاني هاد الضلع اللي هو الوتر غادي يكون المربع ديالو غادي يساوي مجموع مربعي الضلعين الاخرين. الوغ بي سي اكسبوزون 2 ايتيغال ا سي اكسبوزون 2 بلس ا بي اكسبوزون 2. دونك هنا غادي نمسحو الجواب ديال المثلث الثاني باش ندوزو للمثلث الثالث. دونك بي سي اكسبوزون 2، دونك عندنا بي سي اللي هي 15 تساوي ا سي اكسبوزون 2 عندنا 12 أس 2 زائد ا بي اكسبوزون 2. هاد ا بي ما عرفناش هو اللي تنقلبوا عليه، دونك ا بي اكسبوزون 2. ثم غادي نمشيو ل 15 أس 2 اللي هي 225 تساوي 12 أس 2 اللي هي 144 زائد ا بي أس 2. هنايا غادي نجيبو هاد 144 هنا، دونك 225 ناقص 144 تساوي ا بي أس 2. دونك هنا نحسبو ناقص 144 هذا عطينا 81 تساوي ا بي أس 2. دونك هنايا غنطرحو عاوتاني نفس السؤال، ما هو العدد اللي يمكن نرفعو لأس 2 ويعطينا 81. دونك ممكن ديرو في الآلة الحاسبة ديرو الجذر لهاد 81 غادي يعطيكم 9 أس 2 تساوي ا بي أس 2. دونك هنايا غتمشي غنحيدو عاوتاني هاد أس 2 مع أس 2 غادي تبقى ا بي تساوي 9. دونك القيمة تاعت ا بي هي 9. غادي نجيو لهنا وغادي نكتبو القيمة ديال ا بي اللي هي 9. دونك هذه هي الطريقة باش تخدم ببرامج فيثاغورس المباشرة طبعا. دونك كنتمنى ان شاء الله انكم تستافدوا من هذا الفيديو تستافدوا من هذا الدرس ككل، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله في مسيرتكم الدراسية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.